عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي، مسار دولي أو مسار عادي. مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلوس. نقدم لكم سلسلة من الشروحات لمادة اللغة الفرنسية. غنطرقو في هذا الفيديو إن شاء الله للسيكونس نيميرو 4. السيكونس نيميرو 4: ديكريغ لي بيرسوناج دان كونت. ديكريغ لي بيرسوناج دان كونت، كيفاش نكتبو ولا كيفاش نوصفو ولا نتكلمو على بيرسوناج دان كونت، كيفاش كنتكلمو على بيرسوناج وسط واحد القصة. Pour décrire les personnages d'un conte on utilise باش نوصفو ولا نتكلمو ولا نتحدثو على شي شخصيات فواحد القصة كنستعملو دي زادجيكتيف. كنستعملو دي زادجيكتيف. ادجيكتيف هو النعت ولا وصف، كنوصفو هاد الشخصيات. يا اما فالوريزون، فالوريزون هو واحد الوصف مزيان كنوصفوهم فالوريزون مزيان، ولا دي فالوريزون. دي فالوريزون هو سيء ولا قبيح، وصف قبيح. قبل ما نشوفو لي زادجيكتيف فالوريزون و لي زادجيكتيف دي فالوريزون، غنشوفو اولا كيف لادجيكتيف شنو هما الكتابات اللي كيشد وشنو هما التغيرات اللي كيطراو عليه، لي شونجمون اللي كيتوقعوا لي زادجيكتيف. عندنا اولا لو نون ماسكولين سينغولي، الا كان عندي واحد الاسم مذكر فرد، اسم مذكر فرد كيتبعو ادجيكتيف مثلا سون او سون اس. الا كان عندي اسم مذكر فرد كندير لادجيكتيف ما فيه لا او لا اس، كندير لادجيكتيف في الاخير ديالو في لافان ديالو ما فيه لا او لا اس. الا كان عندي اسم مذكر فرد. نشوفو الا كان عندنا اسم مذكر جمع، اسم مذكر جمع كنديرو لادجيكتيف سون او ما فيهش او، افيك اس، افيك اس وفيه اس. دائما الا كان عندي نون ماسكولين او ما كتكونش، سواء في الفرد ولا في الجمع. الا كان عندي نون ماسكولين او ما كتكونش. الا كان عندي هاد نون ماسكولين فرد اس حتى هي ما كتكونش. الا كان بلوريال جمع اس كتكون. دابا نشوفو الا عندنا نون فيمينين سينغولي، اسم مؤنث مفرد، كندير لادجيكتيف افيك او وما فيهش اس، افيك او اي سون اس. الا كان عندي نون فيمينين بلوريال، اسم مؤنث جمع، كندير لادجيكتيف افيك او اي افيك اس، مع فيه او وفيه اس. دائما الا كان عندي اسم مؤنث او دائما عندي، او دائما عندي. الحالة الأولى إلا كان عندي سانغولي فرد اس ما كنديرهاش، ولا كان عندي جمع كندير اس. غنشوفو دابا ايدونتيفي لي بورتري فالوريزون دان بيرسوناج. بورتري فالوريزون ديما إلا بغينا نوصفو شي شخص ولا نتحدثو على النعت ديالو كنديرو لاسبيكت فيزيك. اسبيكت فيزيك متعلق بالشخص، متعلق بالجسم ديالو. لاسبيكت فيزيك هو الجسم ديالو. لاسبيكت مورال الشخصية، كنهضرو على الشخصية والداخل ديال الإنسان كيفاش داير. لاسبيكت فيستيمونتير هو اللباس ديالو. فيستيمونتير كنشوفو الهيئة ديال اللباس ديالو. لاسبيكت فيزيك قلنا هو الجسم ديالو. مثلا عندنا بو جميل، بيل جميلة، فور قوي، فورت قوية. عندنا فيزاج سوريون وجه مبتسم ولا وجه مبتسم. غوغارد، غوغارد دو، غوغارد دو هي نظرة حلوة، نظرة حلوة ولا نظرة جميلة عنده. دابا هذا ملي كنوصف الإنسان وصف مزيان كنوصفو مثلا الجسم ديالو. مثلا هادو راه غير امثله، عندي بزاف ديال لي زادجيكتيف هادو غير امثله. غنشوفو دابا السبيكت مورال الا بغينا نوصفو الشخصيه ديالو من الداخل. مثلا كنقول بون، بون، هادي بالنسبه للذكر، هادي بالنسبه للانثى، زعما مزيان ولا بون زعما جيد. كنقول انتيليجون ولا انتيليجونت، انتيليجون ذكي، انتيليجونت ذكيه، ولا اونيت، اونيت شريف. سوسيابل هي اجتماعي، ولا كوراجو. عندي بزاف ديال لي زادجيكتيف. هذا غير الاسبيكت مورال الشخصيه ديالك كيفاش دايره. عندنا اسبيكت فيستيمونتير الهيئه ديال اللباس ديالو. كنقول فيتمون نوف، عنده مثلا لباس جديده. انسومبل اسورتي، هيئه متجانسه، هيئه ديال اللباس مثلا متجانسه. شوا دي كولور ريوسي، اختيار ديال الالوان ناجحه. دابا كما كتشوفوا هنا هادو كاملهم اوصاف ولا نعات اللي هما مزيانين. هنا عندنا الجسم، هذا ديال الشخصيه ديالو، هذا ديال اللباس ديالو. نشوفو دابا الا كان عندنا ايدونتيفي لي بورتري دي فالوريزون دان بيرسوناج. دابا دي فالوريزونت، دي فالوريزون زعما سيء، وصف سيء. غنشوفو اسبيكت فيزيك،
عندنا اسبيكت مورال اسبيكت فيستيمونتيغ. بحال في الاول، غير دابا نشوفو لي زادجيكتيف فاش عندنا ليد. ليد هي بشع، شي واحد عنده وجه بشع. غيدي، غيدي وجهه متجاعد، فيه تجاعيد. غوغارد ابسون، فيه واحد عنده واحد النظرة خايبة. غوغارد ابسون. وهادو راه فيهم بزاف، حنا كنشوفو غير دي زيزامبل. عندنا اسبيكت مورال مثلا دور، شي واحد مزعج، دور فيه صداع. انيرفي، انيرفي عصبي. جالو، جالو فيه حسد، جالو فيه حسد. اوستيل، اوستيل شي واحد عدائي، شي واحد عدائي. فخوا، خوا هو شي واحد بارد، الاحاسيس ديالو ما عندوش، عنده احاسيس باردة. فخوا. و لاسبيكت فيستيمونتيغ فيتمون ايزي، لباس مستعمل ولا قديم، ولا لباس بالي زعما لباس قديم. اونسومبل مال اسورتي، عندو هاد الانسومبل هادي اللباس ديالو فيه ماشي مزيان، غير متجانس مثلا. اللباس ديالو مثلا غير متجانس. هادو بالنسبة لدي فالوريزون، هادو فيهم بزاف بحال الفالوريزون، فالوريزون تما بزاف، وهاد دي فالوريزون فيهم بزاف. نشوفو دابا لوتيليزي لي فيرب افوار اي اتر على امبارفي. دابا حنا هاد افوار و اتر بطبيعة الحال هادوك لي زادجيكتيف، كاين ادجيكتيف ايبيتيت و ادجيكتيف اتريبي. هادشي نتوما صحاب الاولى اعدادي ما عندكمش، كنظن بان عند صحاب تاني عام، تاني اعدادي نتوما ما عندكمش. المهم هادوك لي زادجيكتيف ما يمكنش نديرهم، خصوصا اتريبي ما يمكنش يتخلي، ما يمكنش ندير شي جملة بلا ما نستعمل فيها فيرب ديتا بحال اتر. فيرب ديتا كيتسمى فيرب ديتا. ولكن دابا اللي خصكم تعرفوا دابا نتوما بان اللي تيجي لي فيرب افوار اتر على امبارفي. دابا افوار شنو كنقصدو به؟ افوار قلنا هو الملك، قلنا في الفيديو السابق هو ملك، شي حاجه ملكي. كنقول جي اون فواتور، جي اون فواتور مثلا عندي سياره، كنقول عندي سياره. و اتر، اتر الحاله ديالي. افوار قلنا شي حاجه ملكي كنبغي نسبها ليا، و اتر هو الحاله ديالي. مثلا جو سوي مالاد، انا مريض، جو سوي مالاد. دابا هاد افوار و اتر كنستعملوهم على حسب لي زادجيكتيف. مثلا كنبغي نقول شي واحد بانه مثلا مثلا غران، الا حتى غران ادجيكتيف. شي واحد ضخم مثلا كنقول ان اوم. مثلا بغيت نديرو في لامبارفي كنقول ال، مثلا شي شخص ال ايتي غرو، ال ايتي غرو هو ضخم. دابا هاد اي تخوا فوار كنديروهم كنديروهم في لا ديسكريبسيون في الوصف. هذا فوق يبان شي حاجه ملك. مثلا بغيت نقول شي واحد عنده مثلا شي شعر اسود، كنقول elle avait un cheveu noir. elle avait un cheveu noir. افواغ قلنا شي حاجه ملكي ويدخل الحاله ديالي. غنشوفو في لامبارفي، راه قلنا في لو طون دو روسي، الزمينه ديال القصه ولا ديال لو كونت، راه هما لامبارفي باسي سامبل. لامبارفي كنستعملو قلنا في لا فورميل دو ديبي، في لا فورميل دو ديبي. après il était une fois. Donc avoir ou être la description d'un personnage. La description d'un personnage. On utilise avoir être la description d'un personnage après il était une fois. La situation stable. كنا شفنا في الفيديوهات السابقة. مثلا عندي جو كنقول j'avais. de voyer كندير l'apostrophe j'avais, j'étais, tu avais, tu étais, elle avait, elle était, nous avions, nous étions, vous aviez, vous étiez, elles avions, elles étions. كما كتلاحظوا الحاجة اللي كتميز لامبارفي على الأزمنة الأخرى بأن عنده لا ميم تيرمينيزون. لا ميم تيرمينيزون كتبقى نفسها مع جميع الفيربات. مثلا ا اي اس، ها هي كتشوفها في اتر، في افوار وفي اتر. ا اي اس ايضا، اي تي، اي او ان اس، اي او زد، ا اي او ان تي. كما كتشوفوا عنده لا ميم تيرمينيزون. لامبارفي هو من لي طون اللي ساهل تحفظهم. خاصك غير تعرف البارتيسيب باسي ديال لو فيرب وكتبقى تزيد ليه لا تيرمينيزون، لا تيرمينيزون. وهاد تخوا افوار هنا كنستعملوهم في لا ديسكريبسيون، وفي لا ديسكريبسيون اذا كنستعملو لي زادجيكتيف. لا ديسكريبسيون اذا لي زادجيكتيف سوا فالوريزون سوا دي فالوريزون. اتر قلنا الحاله ديال الشخص، وافوار شي حاجه ملكو، مثلا عنده خنافر،
لو ني كنقول كيفاش شكل من الخارج ديالو داير، عنده الشعر، عنده العينين، ونسيت سويت. الى هنا نكون قد انهينا عفوا الشرح ديال هذا الفيديو، ديال هاد الدرس هذا، السيكونس الرابعة اللي كتكون اللي هي ديكريغ لي بيرسوناج دان كونت. كنتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو، تكونوا استفدتوا مزيان، لان الاستفادة هي اهم حاجة. ما تنساوش المشاركة ديال الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم المزيد من الدروس بإذن الله.